مرحبا بكم الناس الفيدال لاجونس ليدرز ايموبيليي. اليوم نودوكم دوبلكس وتريبلكس، دونك هما بجنب بعضهم الزوز وستيل هكا فيلا كبيره معاها تيراس كومينيكون في برج صدريه حي رياض. التيران سوبرفيسي نلقاوها 468 متر كاري، وبالنسبه للبقي تريبلكس والدوبلكس نلقاو 321 متر كاري. دونك حاجه بالحق سباسيوس ومزيانه برشا، فيها لا توش تراديسيونيل. نخليكم تشوفوها معايا. الوغ اون كومونس الفيزيت نتاعنا بالتريبلكس الاولاني اللي نلقاوه مزيان برشا سباسيو سالون. انا توا في الصالون، البارتير نلقاوه اون بلون، عندنا بلوزيور زيليمون ديكوراتيف ثريات محليهم اون كريستال. يافي زاده كليماتيزاسيون شوفاج سنترال موجودين، ستاف بيان ديكوري. وعندنا الكوان هذايا نجموا نستغلوه كوان سيجور كيما البروبريتير عامل كل شيء جديد، حتى الموبل زاده جديد هو موبلي او نون دونك افونتر. فريمون معناها تقسيم مزيان على الاخر وزاويه ومشرحه، حتى لورينتاسيون شرقي تحفونا برشا. نتعداو تويكا للسوسول اللي نلقاو فيه دونك كوان واحد اخر نجموا نستغلوه صالون وبيان سيجور كيما دونك قاعدين تشوفوا هكا. Il y avait plusieurs éléments décoratifs, les murs décorés. من هوني عندنا salle d'eau pour invités، شوفوها معايا. بون كوان من هوني زاده نجموا نستغلوه كوان سيجور، مزيانه لا توش تراديسيونيل بالحق محلاها على الاخر. وهذه salle d'eau pour invités بورتون الومنيوم واسعه بالكدا بالكدا، فما فاسك بلون. عندنا دونك اليمون اون بوا ميروار افيك ايتاجير، الفايونس هكا مزيان برشا، فيه لا توش تراديسيونيل اون غري. بالحق محلاها هكا تحسها تراديسيونيل وميم طون مودرن، مزيانه برشا برشا. كملتوا شفتوا السوسول تقسيم مزيان برشا، دي زيسكاليي فيهم لا توش تراديسيونيل يعديونا دونك لهنايا اسباس ولا كوان سال مونجي سباسيو بالكدا. عندنا البارتير نتاعنا اون بلون ستاف بيان ديكوري ايكيبي بار شوفاج سنترال. ومن هوني عندنا دونك اون نوتر سال دو بور انفيتي. نكملوا دونك مع الاسباس هذايا نلقاو كويزين مزيانه برشا، لا كومبينيزون دي كولور انتر لورانج والغري، ميم الفايونس فيه موزايك حلوه زاده على الاخر. الكويزين نلقاوها بيان ايكيبي ما ناقصها حتى شيء. بلاكا فو اوت، عندنا فور وميكرو اوند انكاستري، ريفريجيراتور مزيان برشا دونك كله مارك دو اوت جام. عندنا زاده ميم ماشين لافي، فونيتر كبيره بور لايراسيون افيك سيكوريتي فير فورجي. الفيو نلقاوها على التيراس والجاردان، دونك سي بالحق سباسيو ومزيان برشا هكا كيفاش لا توش تراديسيونيل. الكويزين بالحق حلوه على الاخر. توا باش نتعداو ونشوفوا مع بعضنا سال دو بور انفيتي، وهكا نكونوا كملنا ونشوفوا مع بعضنا زاد البروميير ايتاج. نتعداو تويكا للبروميير ايتاج نشوفوه مع بعضنا. وصلنا للإيتاج نلقاو فيه سال دو بان كوليكتيف افيك جاكوزي بالحق سباسيوز بالكدا بالكدا، زاويه كولوراسيون مزيانه اون بلو سيل. عندنا ان فاسكو بلون ميروار افيك دي ايتاجير، وعندنا زاده السانيتير نتاعنا انكاستري، جاكوزي سباسيو بالكدا بالكدا، فونيتر بور لايراسيون. ودونك البارتير نلقاوها بريسك ميم كولوراسيون كيما الفايونس، فيه هكا شويه بلو سيل، مزيانه برشا سال دو بان وايغي بالكدا. وهكا باش نتعداو مع بعضنا نشوفوا سويت بارونتال. دونك سويت بارونتال نتاعنا نلقاوها زاده سباسيوز بالكدا بالكدا، فيها فينيتر كبيره بور لايراسيون ايكيبي بار ان كليماتيزور. عندنا ميم دونك اليمون ديكوراتيف هكا في الضوء مزيانه برشا. ونلقاوها زاده ايكيبي بار دونك سال دو avec cabine de douche à l'italienne. الكومبينيزون دي كولور زاده حلوه على الاخر en rose. équipé زاده par chauffage central, un vasque blanc, sanitaire نتاعنا مزيان، فينيتر بور لايراسيون. بالحق محليها على الاخر هكا كولوراسيون، خرجتنا من ريتم وستيل مزيانه برشا.
كمان شفنا سويت بارونتال توا باش نتعداو للشامبر الاولانيه نتاعنا نلقاوها سباسيوز بالكدا بالكدا دونك فيها فونيتر بور لايراسيون عندنا زاده كليماتيزاسيون موجوده شوفاج سنترال كيف و اليمون ديكوراتيف ستاف مزيان برشا. هذه الشامبر الاولانيه نجمو حتى نستغلوها شامبر انفون حلوه. وتوا باش نوريكم الشامبر الثانيه اللي دونك نلقاوها ايدونتيك الاخرى مي فيها تيراس صغيرونه. بون لو بروبريتير هوني استغلها بيت قعاد انت نجم تستغلها دونك شامبر كوشي ولا حتى شامبر بور دوزيام انفون. عندنا بلاكار في الحيط مزيان برشا زاده نقولوا نحن زمني ويدوموا معانا. ونلقاو شامبر ايكيبي باغ شوفاج سنترال تريا مزيانه ان كريستال ولا دونك لاكسي اللي عندنا غاديكا بالكونات الفيو نتاعها مزيانه برشا على الفوازيناج. التريبلكس نتاعنا يكمل بالتيراس الموجوده في السطح نتاعنا نلقاوها مزلز وافيك ايتونشيتي الفيو مزيانه برشا ديجاجي سور مونتاني بالحق والفوازيناج اونتوري بار دي فيلا كيما تشوفوا قريبه برشا على الكيس برينسيبال. نجموا نتلموا فيه بالحق هكا نعملوا عشويات وقعدات حلو برشا التيراس هذايا والاورينتاسيون نتاعو مزيانه على الاخر. وما ننساوش باش نقول لكم اللي فما شامبر زاده دو كوتي نجموا نستغلوها بيت صابون نحطوا فيها حتى الحاجات الزايده علينا هكا نكونوا كملنا التريبلكس وباش نتعداو لو دوبلكس. الفيزيت نتاعنا اليوم سبيسيال شويه وما زلت متواصله. توا احنا في الدوبلكس اللي حكيت لكم عليه نبداو الفيزيت بصالون سبيسيو بالكدا بالكدا بارتير اون بلون. عندنا دونك ستاف بيان ديكوري دي زيليمون مزيانين برشا كليماتيزاسيون موجوده شوفاج سنترال كيف فونيتر بور لايراسيون الفيو مزيانه على جاردان وعندنا اكسي من غاديكا للجاردان ديريكتومون افيك سيكوريتي فير فورجي. ونتعداو للكوان هذايا عاملينه دونك كوان سال ا مونجي نجمو نستغلوه حتى من غاديكا بوتيت كوان بور سيجور وهوني دونك وين نحطوا ماكلتنا ولا وين نتعشاو مع عائلتنا اي تو. وهكا باش نتعداو للكويزين اللي نلقاوها كومونيكونت للصالون كويزين فيها لا توش تراديسيونيل في الفايونس نلقاوها مزيانه برشا ما بين لو بلون والبلو بيان ايكيبي. عندنا ميم لي زارونجمون هذوما يرفعونا بالكدا بالكدا المعون نتاعنا الفحات نتاعنا اللي تسحقوا المراه التونسيه الكل موجود لهنا الوسع فور اي انكاستري اي بلاك اي اوت. عندنا زاده ميم ريفريجيراتور و لا فيسيل زاده. وعندنا زاده فونيتر مزيانه بور لايراسيون افيك سيكوريتي فير فورجي الفيو على جاردان ديريكتومون. نلقاو زاده الكويزين نتاعنا ايكيبي باغ اليمون ديكوراتيف هكا في ستاف بالحق الكومبينيزون تاع لي كولور مزيانه برشا هكا في البلو والتوش تراديسيونيل عطات هكا امبيونس تحفونه على الاخر للدوبلكس نتاعنا. دونك بعد ما كملنا شفنا سالدو بور انفيتي سباسيوز بالكدا بالكدا توا باش نتعداو لليتاج ونشوفوا مع بعضنا سويت بارونتال نلقاوها واسعه بالكدا بالكدا فيها مور ديكوراتيف هكا كولوراسيون مزيانه اللي عندنا كري وعندنا فونيتر بور لايراسيون اورينتاسيون تحفونه برشا شامبر سباسيوز بالكدا عندنا اليمون ديكوراتيف في الحيط زاده محلاها على الاخر. ونلقاو دونك دريسينغ افيك ميروار مزيانه برشا برشا شامبر رويال بالحق هكا فيها توش تراديسيونيل. الفوازيناج نلقاوها على لي زوتر فيلا والسالدو اللي نلقاوها افيك دوش مزيانه برشا وسباسيوز. فوالا دونك كومبينيزون دي كولور في البلو سيل والبلو هكا مع شويه توش تراديسيونيل فونيتر بور لايراسيون بالحق سباسيوز بالكدا بالكدا السالدو. دونك عندنا ان فاسكو بلون ميروار زاده نلقاوها دونك فما دوبل فونيتر من هوني بور لايراسيون. فوالا سي تو بور السالدو اللي نلقاوها زاده ايكيبي باغ شوفاج سنترال من هوني. توا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا الشامبر كوشي. نتعداو توا للشامبر الاولانيه اللي هي شامبر بيبي انفون كوكيت مزيانه برشا سباسيوز فيها شباك بور لايراسيون اورينتاسيون تحفونه. عندنا بلاكار في الحيط زاده مزيان برشا دونك لونفون ينجم يحط فيه دبش وتعليق اللعب نتاعو حلو برشا. ونلقاوها زاده ديكوري افيك اليمون في الستاف نتاعنا دونك مزيانه زاده الديكوراسيون كومبينيزون دي كولور حلوه برشا بارتير اون بلون. وهكا نكونوا كملنا الشامبر انفون باش نتعداو للشامبر الثانيه.
لا دوزيام شامبر نتاعنا نلقاوها بلوس سباسيوز على الاخرى. دونك البروبريتير هوني مستغلها صالون هكايا صغيره ولا بيت قعاد دونك تراديسيونيل كالعاده لا توش. عندنا بلاكار في الحيط اول ما ندخلوا كيما نفس الستيل اللي شفتوه في شامبر انفون. وعندنا زاده هنايا فينيتر بور لايراسيون اورينتاسيون شرقي حلوه برشا. اليمون ديكوراتيف في الستاف نتاعنا. البارتير كالعاده نلقاوه اون بلون ودونك نلقاوها بالحق واسعه بالكدا ايكيبي افيك شوفاج سنترال. فوالا سي تو بور اجوردي. كملنا الفيزيت نتاعنا للدوبلكس ومقعد اللي كان باش نقول لكم تابعونا. تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي. وراهي فرصه حلوه بالحق معناها العباد اللي تحب لي زوبورتونيتي كي فما هكا حتى دو فرير ولا دو سير حبوا يجيو يسكنوا بحذا بعضهم دوبلكس وتريبلكس كومينيكون لبعضهم ما ناقصهم حتى شيء. موجودين في برج صدريه حي رياض زون كالم انتوري افيك دي زوتر فيلا ما تبعدش برشا على البحر. وعندنا تيراس مزيانه برشا. عندنا ميم وين جاردان وابري بور فواتور الكل واحد سيباري لابري. عندنا زاد سونداج موجود زاد للدو بيان تاعنا اليوم. دونك تابعونا وكل عاده مع ليدرز ايموبيليي انت تنجم تكون لو بروبريتير.